السلام عليكم. معنا المصور وارشيف تاع ولاية سيدي بلعباس وبالاخص اتحاد بلعباس، زلماط حنيفي اللي كان يعني متساوي مع فريق اتحاد بلعباس في الخارجة تاعه داخل وخارج القواعد. هو يقدم روحه للجمهور حتى يعرف شكون هو اللي كان مصور parmi les premiers في بلعباس، وكذلك كان يرافق اتحاد بلعباس. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، الاسم، اللقب زلماط حنفي. J'ai نقول غادي كاع بالبداية تاع j'ai débuté mes premières années de photo en 68, 19, 1968, après 4 années de lycée الحواس j'ai opté à la photo. دخلت en tant que apprenti chez عند المرحوم بوحجر، معروف، كان سالك هو مصور تاع فريق سيدي بلعباس. وبعد انتقلت مع السيد اخر مصور، الاسم مسيو بالتركية محمد رحمهم الله في اثنين. وبديت مشواري تاع التصوير، مهني تاع التصوير، خرجات مع فريق اتحاد بلعباس، هذا في المجال الرياضي. اما مجال محلي. لا. يعني ماشي، لا، شي المحل، مجال c'est-à-dire politique. يعني سياسي يعني. سياسيه، واه. درت la couverture تاع المرحوم الرئيس هواري بومدين 73 76 et toutes les installations تاع الولات. الولات. كنت حاضر في les installations تاعهم، من بينهم السيد سريدي والاخر. الى يومنا هذا. الى يومنا هذا طبعا. وبديت مشواري ك reporter photographe في 72 مع الصحافة تاع الرياضه. متخصصة. المتخصصة في الرياضه، الهدف. الهدف. الهدف كان عند المقر تاعنا في قسنطينه ب 72 الى يومنا هذا. كنت اقول خرجت مع الفريق الاتحاد بلعباس، خارج والداخل، كاع اللي كسبوه. يعني كاع مشوار تاع كاع اتحاد المشوار تاع بلعباس. كسبوه بلعباس، وكذلك الفرق الاخرى كما بلديه الجزائر، وهران، كاع كسبوه. صح، على ال carrière تاعك في هذا comme photographe، يعني في الفريق اتحاد بلعباس، يعني ذاك الوقت ما كانش كيما نقول لك les moyens، ما كانش، ما تلقاش كيما نقول لك آلة تاع التصوير كانت عندك انت. يعني كيف كانت عندك الاتصال مع الانصار، مع كيسموه مع الفريق؟ يعني كانوا محتاجين تصاوير. الحمد لله، تمشي n'importe quel supporter تاع ذاك الوقت ودروك يعرفوا كسبوها، يعرفوني، يعرفوا المشوار تاعي. ما تقوليش باللي les moyens، كانوا عندنا les moyens photographiques، كان عندنا. les moyens بالنسبة لل public دروك راه عنده مثلا تليفون. على بالي جاي. لكن كان عندك كسبوه الاتصال، c'est-à-dire la prise de vue مع les supporters، كنت نصورهم بال téléobjectif. الحق كانوا يستنوني chaque يعني après le match؟ لا، avant, c'est-à-dire chaque match à Belabbes, les supporters m'attendaient. Entre la mi-temps كانوا يسألوني، كنت اصورهم كتبوه ويجوا. وعندي كان عندي المحل في استوديو يعني. الاستوديو، المحل تاعي في la rue Gambetta، يجوا يدوا تصاورهم وفرحانين وسعداء. وكنت نعمل حتى واحد، حتى مناصر ما خليت له خاطر تاعه. خاطر. كاع كسبوا. Alors figure-toi que depuis 72 à ce jour، كما قلت في ذاك الوقت ما كانش le supporter n'avait pas le moyen de se photographier. Maintenant que la technologie avec le téléphone كلش كانوا. وحاجه اخرى نزيد لك، le supporter بكري il était، واش نقول لك، il était propre, honnête، c'est-à-dire كان كيمثل الفريق المحلي باتحاد ولا et autres كانوا في المستوى. المستوى. سي زلمان، يعني ال carrière تاعك comme photographe، ودروك الابن هو اللي راه كيما يقول لك هو غادي اللي يقضب المشعل. شيء الحادثة صارت لك يعني في المشوار تاعك. خاصه مع فريق اتحاد بلعباس comme photographe. شوف، غادي نقول لك، شوف، en toute franchise ما لقيت حتى مشكله يعني. Inconvénient، مشكله، حتى ما يعني. لقيت حتى ما لقيتش exactement، sauf خطره، une seule fois وين المرحوم الله يرحمه كتبوه plutôt المرحوم فلاح، كان حارس المرمى. كنت كي تجي نصور la formation، l'équipe، كان الحاج عبدي كان يقول عند هذاك سموه، يقول لك اودي ما تصوروش parce que كان تصوروا كسموه ربما نخسروا ولا حاجه. هذا النقطه كتبوه، ولكن كما عمار صالحي كانوا صغار، كانوا يبغوا يكسبوه. عمل خطره فلاح رحمه الله مع عبدي اللي دات مناوشه على خاطر هذا كسبوه. هذا هو الحدث اللي كسبوه، et à partir de ça aucune. يعني كلمه تختم بها. شوف، الكلمة الأخيرة نقول للأنصار وكسبوه ماذا بهم يكاتفوا l'équipe ويعاونوها مهما بالكلام الحلو وكسبوه، يعاونوا l'équipe تاعهم. La preuve، حنا نشوف في التلفازه les équipes européennes كي يتعاملوا les supporters مع l'équipe تاعهم. حنا هذه اللي تخصنا، هذا c'est-à-dire la touche finale. ونطلب كاين الانصار ان شاء الله اللي ربما يدوا هذا بعين الاعتبار ويشوفوا، ولازمهم يكاتفوا ويساندوا l'équipe تاعهم، خاسرين او فائزين. يعني هذا. الحمد لله، تشرفت اليوم بلقاء مع سي زلمات حنيفي، احد المصورين القديرين والكبار بولايه بلعباس، واللي عايشنا معاه مراحل من والاحداث اللي عرفتها ولايه بلعباس. انا نعرفه depuis 98، من 98، لكن اللي نعرفه انه صاحب اكبر ماده فوتوغرافيه ارشيفيه تأرخ لمدينه بلعباس بالفوتوغرافيا، بالصور، بالصوره الفوتوغرافيه. زلمات حنيفي ربي يطول في عمره ويعطيه صحته، من مفاخر هذه الولايه، من الرجال اللي نعتز بهم كثيرا. نتمنى له ايضا ان يسعد بتقديم المشعل لابنه اللي وقف معنا اليوم، عثمان زلماط، اللي هو ايضا فنان في مجال الصوره الفوتوغرافيه وورث الجينات اللي.